الله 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 ما شاء الله. أحسنت بارك الله ما شاء الله. لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا ما شاء الله فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما أحسنت. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. وإن
مسلمات مؤمنات أحسنت. عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون إنما تجزون ما كنتم تعملون الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. والشمس وضحاها الله والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار
والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها صدق الله العظيم.